Donc هالناس هذوما سواء تحكموا ويعديوا في عقوبه سجنيه او recherchés او بصدد المحاكمة en cours يعني. باش نحاولوا نفهموا لهنا كيفاش خمم المشرع. قال الناس اللي صدرت شيكات sans provision في السابق قبل وحوكموا، صدرت فيهم احكام سجنيه، اما انه هو موجود في الحبس قاعد يؤدي في العقوبة السجنيه، فما اللي عنده شيك محكوم فيه ب5 سنين ولا ب3 سنين، فما اللي مسيب برشا شيكات، donc تلقى عنده برشا سنوات سجن، لانه لهنا هذا تحكم فيه 5 سنين، شيك اخر 5 سنين، شيك اخر 5 سنين، وتلقى donc لمت برشا سنوات حبس في تعدد الشيكات هذه. donc عندنا ناس مساجين بسبب الشيكات اللي رجعت لها impayés، وفما ناس محكومين لكن ما همش في الحبس وانما هما هاربي recherchés، ينجم يكون موجود في تونس وهو recherché، ينجم يتوقف à tout moment، والا هرب من تونس.